وبه قال حدثنا إسماعيل وحدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابرة قال والمزابرة بيع الثمر بالثمر كيلا وبيع الزبيب بالكلب كيلا. وبه قال حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابرة قال والمزابرة أن يبيع الثمر بكيل إن زاد فلما نقص عليها. قال وحدثني زيد بن ثابت أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا بخرسها باب بيع الشعير بالشعير. والعرايا يعني जिस तरफ खानियत पर दिया है खाने पीने के लिए उसमें अगर अंदाजा लगा करके फरोख्त कर दिया तो उसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं। जी باب بيع الشعير بالشعير. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن مالك بن عوف اخبره انه التمس صرفا ب100 دينار فدعاني طلحه بن عبيد الله فتراوضنا حتى اصطرف مني فاخذ الذهب يقلبها في يده ثم قال حتى ياتي خازني من الغابه وعمر يسمع ذلك فقال والله لا تفارقه حتى تاخذ منه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذهب بالبرد ربا الا هاوها والبر بالبر ربا الا هاوها والشعير بالشعير ربا الا هاوها والتمر بالتمر ربا الا هاوها. باب بيع الذهب بالذهب. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل اخبرنا اسماعيل بن علية حدثنا يحيى بن ابي اسحاق حدثنا عبد الرحمن بن ابي بكرة قال ابو بكرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تبيع الذهب بالذهب الا سبعا بسبع والفضة بالفضة الا سبعا بسبع وابيعوا الذهب بالفضة والفضة بالذهب كيف شئتم. باب بيع الفضة بالفضة. وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعد حدثنا علي يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابن اخي الزهري ان امي حدثني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ان ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه حدثه مثل ذلك حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلقيه عبد الله بن عمر وقال يا ابا سعيد ما هذا الذي تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال ابو سعيد في السرب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الذهب بالذهب مثل بمثل والبرد بالبرد مثل بمثل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن نافع عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيعوا الذهب بالذهب الا مثلا بمثل ولا تشركوا بعضها على بعض ولا تبيعوا البرق بالبرق الا مثلا بمثل ولا تشركوا بعضها على بعض ولا تبيعوا منها غائبا بناجز. باب بيع الدينار بالدينار النساء. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله حدثنا الضحاك بن مخلد حدثنا ابن جريج اخبرني عمرو بن دينار ان ابا صالح الزيات اخبره انه سمع ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يقول الدينار بالدينار والدرهم بالدرهم. فقلت له فان ابن عباس لا يقوله ولكن اخبرني اسامه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ربا الا في النسيئه. قال ابو عبد الله سمعت سليمان بن حرب يقول لا ربا الا في النسيئه. قال هذا عندنا في الذهب بالبرد والحنطة بالشعير متفاضلا لا بأس به يدا بيد ولا خير فيه نسيئة. باب بيع البرد بالذهب نسيئة. وبه قال حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة أخبرني حبيب بن عبد ثابت سمعت أبا المنهال قال سألت البراء بن عازب وزيد بن أرقم عن السلف فكل واحد منهما يقول هذا خير مني فكلاهما يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الذهب بالبرد دينا. باب بيع الذهب بالبرد نسيئة. وبه قال حدثنا عمران بن ميسرة حدثنا عباد بن العوام اخبرنا يحيى بن ابي اسحاق حدثنا عبد الرحمن بن ابي بكرة عن النبي قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الفضة بالفضة والذهب بالذهب الا سواء بسواء وأمرنا أن نبتاع الذهب بالفضة كيف شئنا والفضة بالذهب كيف شئنا. باب بيع المصابنة وهو بيع التمر بالتمر وبيع الزبيب بالكرم وبيع العرايا. وقال أنس نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المصابنة والمحاضرة. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيع الثمر حتى يبلغ صنعه ولا تبيع الثمر بالثمر. قال سالم اخبرني عبد الله عن زيد بن ثابت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم
رخص بعد ذلك في بيع الأرية بالرطبة أو التمرة ولم يرخص في غيره. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابرة، والمزابرة اشتراه الثمن بالثمن كيلا وبيع الكلب بالزبيب كيلا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن داود بن الحسين عن أبي سفيان مولى بن أبي أحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابرة والمحاضرة، والمزابرة اشتراه الثمن بالثمن في رؤوس النخل. وبه قال حدثنا مسدد حدثنا أبو معاوية عن الشيباني عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المحاضرة والمزابنة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لصاحب الآنية أن يبيعها بخرسها، باب بيع الثمر على رؤوس النخل بالذهب والفضة. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان حدثنا ابن وهب أخبرني ابن جريج أن تيم بن الزبير عن ثابت رضي الله تعالى عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمر حتى يتيب ولا يباع شيء منه إلا بالدينار والدرهم إلا الأرايا. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال سمعت مالكا وسأله عبيد الله بن الربيع حدثك داود عن أبي سفيان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع الأرايا في 5 أوسط أو دون 5 أوسط قال نعم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال يحيى بن سعيد سمعت بشير قال سمعت سهل بن أبي حثمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر بالثمر ورخص في العلية أن تباع بخرسها يأكلها أهلها رطبا. وقال سفيان مرة أخرى إلا أنه رخص في العلية يبيعها أهلها بخرسها يأكلونها رطبا. قال هو السماء. وقال سفيان قلت ليحيى وأنا غلام إن أهلك مكة يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع الأرايا. فقال وما يدري أهل مكة؟ قلت إنهم يرونه عن جابر رضي الله تعالى عنه فسكت. قال سفيان إنما أردت أن جابر من أهل المدينة قيل لسفيان وليس فيه نهي عن بيع الثمر حتى يبلغ صلاته قال لا. قال لا. باب تفسير الأرايا. وقال مالك الآلية أن يعلي الرجل عن نخلة ثم يتأذى بدخوله عليه فرخص له أن يشتريها منه بثمر. وقال ابن إدريس لا تكون إلا بالكيل من التمر يدا بيد ولا تكون بالجزاف ومما يقوي قول سهل بن أبي حثمة وللأوسط الموثق. وقال ابن إسحاق في حديثه النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كانت العرايا أن يعلي الرجل في ماله النخلة والنخلتين. وقال يزيد بن سفيان بن حسين الأرايا نخل كانت وهن للمساكين فلا يستطيعون أن ينتظرون بها رخص لهم أن يبيعوها بما شاءوا من الثمر. وبه قال حدثنا محمد بن وائل بن مقاتل حدثنا عبد الله أخبرنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا أن تباع بخرسها كيلا. قال موسى بن عقبة والعرايا نخلات معلومات يأتيها فيشتريها باب بيع الثمار قبل أن يبدو صلاحها. وقالوا الليث أن بالزناد عن عروة بن الزبير يحدث عن سهل بن أبي حثمة الأنصاري من بني حارثة أنه حدثه عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال كان الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبايعون الثمار فإذا جز الناس حضر تقاضيهم قال المبتاع إنه أتى بالثمرات لما أصابه مراد أصابه قشام عاهات يحتجون بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كثرت الخصومة في ذلك فإن لا تباع حتى يبدو صلاة الثمر كالمشاورة يشير بها لكثرة الخصومة. قال وأخبرني خارجة بن زيد أن زيد بن ثابت لم يكن يبيع ثمار أرضه حتى تطلع السورية فيتبين الأسفل من الأحمر. قال أبو عبد الله ورواه علي بن بحر. وبه قال حدثنا حكام حدثنا عن باصة عن زكريا أن بالسند عن عروة عن سهل عن زيد. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن
رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها، نهى البائع والمبتاع. وبه قال حدثنا ابن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تباع ثمره النخلة حتى تزهو. قال أبو عبد الله يعني حتى تحمى الله. وبه قال حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد عن سليم بن حيان حدثنا سعيد بن مينا قال سمعت جابر بن عبد الله قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تباع ثمره حتى تشقق. وقال تحمى أو تصفار ويؤكل منها. باب بيع النخل قبل أن يبدو صلاحها. وبه قال حدثنا علي بن الهيثم حدثنا معل بن منصور الرازي حدثنا هشيم أخبرنا حميد حدثنا انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم انه نهى عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها وعن النخل حتى تسوى. قيل وما تسوى؟ قال تحمى او تصفار. قال ابو عبد الله كتبت انا عن معل بن منصور الا اني لم اكتب هذا الحديث عنه. باب اذا باع الثمار قبل ان يبدو صلاحها ثم اصابته عاهه فهو من البائع. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهي. فقيل له وما تزهي؟ قال حتى تحمر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارايت ان منع الله الثمرة بما ياخذ احدكم مال اخيه. وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب قال لو ان رجلا ابتاع ثمرا قبل ان يبدو صلاحه ثم اصابته عاهه كان ما اصابه على ربي. اخبرني سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبايعوا الثمر حتى يبدو صلاحها ولا تبيعوا الثمر بالثمر. باب اشترى الطعام الى اجل. وبه قال حدثنا عمرو بن حفص بن غياث حدثني ابي حدثنا الاعمش قال ذكرنا عند ابي ابراهيم الرحم في السلف وقال لا باس به ثم حدثنا عن الاسد عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من يهودي الى اجل ورهنه درعه. باب اذا اراد بيع ثمر بثمر خير منه. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن عبد المجيد بن سهيل بن عبد الرحمن عن سعيد بن المسيب عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعن ابي هريرة رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءه بتمر بجليب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكل تمر خيبر هكذا؟ قال لا والله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا لناخذ الصاع من هذا بصاعين والصاعين بالثلاثه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تفعل بيع الجماعه بالدراهم ثم ابتاع بالدراهم جليبا. باب قبض من باع نخلا قد أبرت او ارضا مرفوعه او باجاره. قال ابو عبد الله وقال لي ابراهيم. وبه قال حدثنا هشام اخبرنا ابن جريح سمعت ابن ابي مليكه يخبر عن نافع مولى بن عمر ايما نخل بيعت قد أبرت لم يذكر ثمرته فالثمر للذي أبرها وكذلك العبد والحرس ثم له نافع هؤلاء الثلاثة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باع نخلا قد أبرت فثمرها للبائع إلا يشترط المبتاع. باب بيع الزرع بالطعام بينا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنها قال لها رسول الله عنهما قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المزابنة أن يبيع تمر حائطه إن كان نخلا بالتمر كيلا وإن كان كرما أن يبيعه بزبيب كيلا وإن كان زرعا أن يبيعه بغير الطعام. نهى عن ذلك كله. باب بيع النخل بأصله. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما امرئ أبرى نخلا ثم باع أصلها فللذي أبرى ثمر النخل إلا يشتري المبتاع. باب بيع المحاضرة. وبه قال حدثنا إسحاق بن وهب حدثنا عمرو بن يونس حدثنا أبي حدثنا إسحاق بن أبي طلحة الأنصاري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاضرة والمحاضرة والمنافسة والمنابذة والمزابنة. وبه قال حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر حتى تزهو. فقلنا لأنس ما زهوها؟ قال تحمل أو تصفر. أرأيت إن منع الله الثمرة بما تستحل مال
باب بيع الجمال أو أكله. وبه قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك حدثنا أبو أمانة عن أبي بشير المجاهد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو يأكل جمال فقال من الشجرة شجرة كالرجل المؤمن فأردت أن أقول هي النخلة فإذا أنا أحدكم قال هي النخلة. باب من أجرى أمر الأمصار على ما يتعارفون بينهم في البيوع والإجارة والمكيال والمثل وسنتهم على نياتهم ومذاهبهم المشهورة. وقال شريح للغزالين سنتكم بينكم. وقال عبد الوهاب أن أيوب عن محمد لا بأس أن أشرته ب11 ويأخذ للنفقته بحال. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لهند خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. وقال الله تعالى ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. وأكثر الحسن من عبد الله بن مرضاة حمار فقال بكم قال بتناقيه فركبه ثم جاء مرة أخرى فقال الحمار فركبه ولم يشارك فبعث إليه بنصف درهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن حميد عن طويل أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال حجم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو الطيبة فأمر له رسول الله صلى الله عليه وسلم بسعي من تمره وأمر له أن يخففوا عنه من خارجه. وبه قال حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن هشام أمورة عائشة رضي الله تعالى عنها قالت هند أم معاوية لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبا سفيان رجل شهير فهل علي جراه إن أخذ من أماني سرا قال خذي أنت وبنيك وما يكفيك بالمعروف. وبه قال حدثنا إسحاق بن ابن نمير وبه قال حدثنا هشام وحدثني محمد بن سلام قال سمعت عثمان بن فرقد قال سمعت هشام بن عروة يحدث عن أبيه أنه سمع عائشة رضي الله تعالى عنها تقول ومن كان فقيرا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. أنزل في بالي اليتيم الذي يقيم عليه ويسجد في ماله إن كان فقيرا أكل منه بالمعروف. باب بيع الشريك من شريكه. وبه قال حدثنا محمد بن حدثنا عبد الرزاق وبه قال حدثنا محمود حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر رضي الله تعالى عنه قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم الشفعة في كل مال لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. باب بيع الأرض والدور والعروض مشاعا غير مقسوم. وبه قال حدثنا محمد بن محبوب حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن جابر بن عبد الله قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل مال لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. وبه قال حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بهذا وقال في كل ما لم يقسم تابعه هشام عن معمر وقال عبد الرزاق في كل مال لم يقسم ورواه عبد الرحمن بن مساق عن الزهري باب إذا اشترى شيئا لغيره بغير إذنه فرضي. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبو عاصم أخبرنا ابن جريج أخبرني موسى بن عقبة النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خرج 3 نفر يمشون فأصابهم النذر فدخلوا في غار في جبل فانحطت عليهم صخرة قال فقال بعضهم لبعض ادعوا الله بأفضل عمل عملتموه فقال أحدهم اللهم إني كان لي أبوان شيخان كبيران فكنت أخرج فأرعى ثم أجيء فأحلب فأجيء بالحلال فأتي به أبوي فيشرباني ثم أسقي السبية وأهلي وأمرتي فاحتبست ليلة فجئت فإذا هما نائمان قال فكرهت أن أوقظهما والصبية يتضاغون عند رجلي فلم ينزل ذلك دأبي ودأبهما حتى طلع الفجر. اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا فرجة نرى منها السماء قال فافرج عنهم. فقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أني كنت أحب امرأة من بنات عمي كأشد ما يحب رجل النساء فقالت لا تنال ذلك منها حتى تؤتيها 100 دينار فسعيت فيها حتى جمعتها فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تخص الخاتم إلا بحقه فكنت فتركتها فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرجنا فرجة قال ففرج عنهم ثلثين. وقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أني استأجرت أجيرا بفرض من ذرة فأعطيته وأبى ذلك أن يأخذ فعمدت إلى ذلك الفرض فزرعته حتى اشتريت منه بقرا
ورائيها ثم جاء فقال يا عبد الله أعطيني حقي فقلت انطلق إلى تلك البقر وراعيها فقال أستهزئ به قال قلت ما أستهزئ بك ولكنها لك اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فخرج عنا فكشف عنهم باب الشراء والبيع مع المشركين وأهل الحرب. وبه قال حدثنا أبو النعمان حدثنا معتمر بن سليمان عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله تعالى عنهما قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم جاء رجل مشرك مشعان طويل بغنم يسوقها قال له النبي صلى الله عليه وسلم بين أو عتية أو قال أمهبة قال لا بل بيع فاشترى منه شاة باب شراء المملوك من الحربي مهبته بعتقه. وقال صلى الله عليه وسلم لسلمان كاتبا وكان حرا فظلموا وباعوه وصي عمار وصهيب وبلال. وقال الله تعالى والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذي فضلوا براد رزقهم على ما ملكت ايمانهم هم فيه سواء افبنعمة الله يجحدون. وبه قال حدثنا ابو اليمان اخبرنا شعيب اخبرنا عبد الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم هاجر إبراهيم بسارة فدخل بها قرية فيها ملك من المملوك أو جبار من الجبابرة فقيل دخل إبراهيم بامرأة هي من أحسن النساء فأرسل إليه أي إبراهيم من هذه التي معك قال أختي ثم رجع إلي فقال لا تكذبي حديثي فإني أخبرتهم أنك أختي والله إن على الأرض من مؤمن غيري وغيرك فأرسل بها إليه فقام إلي فقامت توضأ وتصلي فقالت اللهم إن كنت آمنت بك وبرسولك وأحصنت فأفرجي إلا على زوجي فلا تسلط علي الكافرة فغض حتى ركض برجله. قال الأعرج قال أبو أسلمة بن عبد الرحمن إن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قالت اللهم إن يمت يقول لي قتلته فأرسل ثم قال إليها فقامت توضأ وتصلي وتقول اللهم إن كنت آمنت بك وبرسولك وأحصنت فرجي إلا على زوجي فلا تسلط علي هذا الكافرة فغض حتى ركض برجله. قال عبد الرحمن قال أبو سلمة قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فقالت اللهم إن يمت يقل هي قتلته فأرسل في الثانية أو في الثالثة فقال والله ما رسلتم إلي إلا شيطانا يرجعها إلى إبراهيم وأعطوها أجر فرجعت إلى إبراهيم فقال أشعرت أن الله كتب الكافرة وأغضب مليدة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد وحدثنا الليث عن ابن شهاب عن ورد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت اختصم سعد بن أبي وقاص وعبد بن زعمة في غلام قال سعد هذا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بواقعه عتبة بن أبي وقاص أحد إلي أنه ابنه انظر إلى شبهه. وقال عبد الله بن زعمة هذا أخي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد على فراش أبي من بليدته فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شبه فراش من بينا بعتبة فقال هو لك يا عبد بن زعمة البليد للفراش ولله الحجر واحتجي منه يا سودة بن زعمة فلم تره سودة قط. وبه قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا عقبة حدثنا شعبة عن سعد عن النبي قال عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه لصهيب اتق الله ولا تدعي الى غير ابيك فقال صهيب ما يسرني ان لي كذا وكذا وابي قلت ذلك وانا سبي. وبه قال حدثنا ابو اليمان اخبرنا شعيب عن السوري اخبرني عروة بن الزبير ان حكيم بن حزام اخبره انه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رايت امورا كنت اتحدث بها في الجاهليه من سنه وعتاق وصدقه حل فيها اجر. قال حكيم رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسلمت على ما سلف ذاك من خير باب جلود الميته قبل ان تدبغ. وبه قال حدثنا زهير بن حرب حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابي عن صالح حدثني ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله اخبره عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بشاة ميتة فقال هلا استمتعتم بإيحابها قالوا إنها ميتة قال إنما حرم أكلها باب قتل الخنزير. وقال جابر حرم النبي صلى الله عليه وسلم بيع الخنزير. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما مقسطا فيكسر السليب ويقتل الخنزير ويزعل الجزية ويبيض المال حتى لا يقبله أحد. باب لا يباع شحم الميتة ولا
حلائبه وتركوه. ورواه جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا الحميدي وبه قال حدثنا سفيان حدثنا عمرو بن دينار اخبرني طاووس انه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يقول بلغ عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه انه فلانا باع خمرا فقال قاتل الله فلانا الم يعلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قاتل الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجعلوها فباعوها. وبه قال حدثنا عبدان اخبرنا عبد الله اخبرنا يونس بن شهاب قال سمعت سعيد بن المسيب ان ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قاتل الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فباعوها واكلوا اثمانها. قال ابو عبد الله قاتلهم الله لعنهم قتل لعن الخراصون الكذابون. باب بيع التسابيح التي ليس فيها روح وما يكره من ذلك. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا يزيد بن زبير وبه قال حدثنا عوف بن سعيد بن ابي الحسن قال كنت عند ابن عباس رضي الله تعالى عنهما اذا اتاه رجل فقال ابا عباس اني انسان انما معيشتي من صنعه يدي واني اصنع هذه التسابيح. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه لا احدثك الا ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سمعته يقول من صور صورة فإن الله معذبه حتى ينفخ فيها الروح وليس بنافخ فيها أبدا. فربع الرجل ربوة شديدة واصفر وجهه فقال ويحك إن أبيت إلا أن تصنع فعليك بهذا الشجر كل شيء ليس فيه روح. قال أبو عبد الله عن محمد بن عبد عن سيد قال سمعت النضر بن أنس رضي الله تعالى عنه قال كنت عند ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بهذا الحديث. قال أبو عبد الله سمع سعيد بن أبي عروة من النضر بن أنس هذا الواحد باب تحريم التجارة في الخمر. وقال جابر رضي الله تعالى عنه حرم النبي بيع الخمر. وبه قال حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي الزحى عن مسلم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لما نزلت آية سورة البقرة من آخرها خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال حرم التجارة في الخمر باب إثم من باعه الرجل. وبه قال حدثني بشر بن مرحوم حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله ثلاثة أنا أخصمهم يوم القيامة رجل أعطى بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل استأجر عجيرا فاستوفيه منه ولم يعد أجره. باب أمر النبي صلى الله عليه وسلم اليهود ببيع أراضيهم حين آجالهم فيه المقبوري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. باب بيع العبيد بالعبد والحيوان بالحيوان نسيئة المشترى. ابن عمر ظاهرة بأربعة أبعاد مضمونة عليه وفيها صاحبها بالربزة. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه قد يكون البعير خيرا من البعيرين واشترى رافع بن خديج ببعيرين فأعطاه أحدهما وقال آتيك بالآخر غدا رحمة إن شاء الله. وقال ابن المصيب ذلك في الحيوان البعير بالبعيرين والشاة بالشاتين إلى أجل. وقال ابن سيرين لا بأس بعير ببعيرين ودرهم بدرهم نسيئة. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن ثابت أن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان في السبي سبية فصارت إلى لحية الكلبي ثم صارت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. باب بيع الرقيق. وبه قال حدثنا ابو اليمان اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني ابن محيريز ان ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه اخبره انه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا نصيب سبيا فنحب الاثمان فكيف ترى في الغزل. فقال او انكم تفعلون ذلك لا عليكم ان لا تفعلوا ذلك فإن ليست نسمة كذب الله أن تقرأ إلا وهي خارجة. باب بيع المدبر. وبه قال حدثنا ابن نمير وبه قال حدثنا وكيع حدثنا إسماعيل عن سلمة بن وهيب أن أتى بن جابر رضي الله تعالى عنه قال باع النبي صلى الله عليه وسلم المدبر. حدثنا المدبر. وبه قال حدثنا قتيبة حدثنا سفيان بن عمرو سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول باعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا زهير بن حرب وبه قال حدثنا يعقوب حدثنا ابي عن صالح قال حدث ابن شهاب ان عبيد الله اخبره ان زيد بن خالد بن ابي هريره رضي الله تعالى عنهما اخبره انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمة تزني ولم تحصن قال اجلده
فاجلدوها ثم إن زنت فاجلدوها ثم بيعوها بعد 3 أو رابعة. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله وبه قال حدثنا الليث بن سعيد بن أبي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا زنت أمة أحدكم فتبين زناها فليجلدها الحدة ولا يثرب عليها ثم إن زنت فليجلدها الحدة ولا يثرب ثم إن زنت الثالثة فتبين زناها فليبيعها ولو بحبل من شعر. باب هل يسافر بالجارية قبل أن يستبرئها ولم يرى الحسن بأسا أن يقبل أن يباشر. وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما إذا وهبت الوليدة التي تؤتى أو أبيعت أو أتمت فلتستبرأ رحمها بحيزة أو ولا تستبرأ الغدارة. وقال عطاء لا بأس أن يصيب بالجارية الحامل ما دون الفرج. وقال الله تعالى إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. وبه قال حدثنا عبد الغفار بن داود وبه قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر فلما فتح الله عليه الإسناد بن له جمال سفينة بنت حيي بن أخرج قال قتل وزوجها وكانت عروسا فاصطفاها رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه فخرج فيها حتى بلغنا سد الروحاء حلت فبنى بها ثم صنع حيثا في نضع صغير ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آدم نحو لك. فكانت تلك غنيمة رسول الله صلى الله عليه وسلم على سفينة. ثم خرجنا إلى المدينة قال فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحملها وراءه بباعة ثم يجلس عند بعيره فيضع ركبته فتضع صفية رجلها على ركبتيه حتى تركب. باب بيع الميتة والأصنام. وبه قال حدثنا قتيبة حدثنا الليث بن يزيد بن أبي حبيب عن نضاي بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة إن شاء الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأسنان. فقيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت شحوم الميتة فإنه تتلى بها السفر وتدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. وقال لا هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قاتل الله اليهود إن الله لما حرم شحومه وأجملها ثم باعوا وفعلوا ثمنه. وقال أبو عاصم وبه قال حدثنا أبو الحميد حدثنا يزيد قال كتب إلي آدم سمعت جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب ثمن الكلب. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال أخبرنا شعبة أخبرني عمرو بن أبي جحيفة قال رأيت أبي اشترى حجاما فأمر بمحاجمه فكسرت فسألته عن ذلك قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الدم وثمن الكلب وكسب الأمة ولعن الواشمة والمستوشمة وآكل الربا وموكله ولعن المصورة. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب السلم باب السلم في كيد معلوم. وبه قال حدثنا اسماعيل بن علي حدثنا ابن ابي نجيب عن عبد الله بن كثير ان ابي المنهاج عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كتب الناس يذهبون في الثمر العام والعامين وقال عامين او ثلاثه. شك اسماعيل فقال من سلم في ثمر فليسلم في كيد معلوم بوزر معلوم. وبه قال حدثنا محمد حدثنا اسماعيل وعن ابن ابي نجيب في هذا في كيد معلوم وبدر معلوم. باب السلم في بدر